آهين نلي بلاني في الهوى بلوى عوجي ترى منه وأنا في العرب عوجة أشكي لها الحال لكن ضاعت الشكوى واللي بيشكي لظالم مضيع حقوقه ناديتها وما سمعتني ولا حصل سلوى وليه عبرت من هواها دوم مخنوق. صح لسانك يا شاعرنا زينة. مزيان هالقصيد يا عامر. سمعت القصيد؟ اي يا بخت المقصودة بهذا الكلام الزين. من هي؟ انت يا زينة. وعذبه شوقه